صباح الخير على كل متابعينا ان شاء الله. النهارده باذن الله يومنا هيبدا معانا موتور 25 حصان 3000 لفه 6 سيريا. الموتور ده 3000، ومعانا موتور 1000 لفه تم تسقيطه ان شاء الله، هيتم تشطيبه. ومعانا ترمبة ميه كلبيده 1 حصان، طبعا تم لف ملفاتها وان شاء الله هيتم تسقيطها وتشطيبها. ومعانا موتور 30 كيلو، طبعا تم تجهيزه ان شاء الله. باذن الله هنتابع مع بعض خطوه بخطوه ان شاء الله.